الإعلامية مها الصغير طليقة أحمد السقا متهمة بالسرقة. القصة والحكاية بدأت مع برنامج معكم منى الشاذلي لما استضافت مها الصغير، وفي الوقت ده مها الصغير عرضت مجموعة من اللوحات، ادعت إن اللوحات دي تخصها وهي اللي رسمها في لحظات تجلي. من ضمنهم لوحة اسمها صنعت لنفسي أجنحة. اللوحة زي ما احنا شايفين كده بجد لوحة جميلة جدا ومعبرة. الكلام ده وزي ما قلنا كان من حوالي شهر، علشان نفاجأ بالأمس بفنانة دنماركية اسمها ليزلاش نيلسون بعرض على الانستجرام بتاعها اللوحة اللي اتعرضت في برنامج منى الشاذلي، واللوحة بتاعتها الأصلية اللي هي رسمها سنة 2019، وقالت اللوحة دي بتاعتي. والست مها الصغير اللي قالت انها بتاعتها كذابة وسرقة اللوحة بتاعتي وبتدعي كذبا وبتنسبها لنفسها، علشان منى الشاذلي بسرعة تلحق وتتبرأ من اللي حصل في برنامجها وتنشر على الفيسبوك بتاعها تبرؤها من اللي حصل. وقالت بالظبط ان انا بحترم كل صناع المحتوى الاصليين وبدين السرقة. يعني هي بتدين الموضوع وبتقول انا ماليش، يعني من الاخر كده بتقول انا ماليش دعوة باللي حصل ده يا جماعة، انا بريئة، مش انا، دي اختي منى او اختي مها بقى. المهم يعني بعديها برضو ياسمين الخطيب قامت نشرة بوست على صفحتها وهجمت مها الصغير، على الرغم ان ياسمين الخطيب كانت واقفة مع مها الصغير في مشكلتها مع احمد السقا وكانت دايما بتنصرها. من ضمنها يعني من يومين تحديدا كانت بتهاجم الفنانة فريدة سيف النصر لما هاجمت مها الصغير. يعني هي كانت واقفة معاها، ولكن في الموضوع ده قالت لها لا بصراحة دي اسمها سرقة وبجاحة كمان، يعني مش حرامية بس، لا دي سرقة وبجاحة ان انت تعرضي برنامج زي برنامج منى الشاذلي، برنامج معروف، تعرضي لوحة وتنسبيها لنفسك. بصراحة دي بجاحة ما بعدها بجاحة. يعني هي دي تعتبر فضيحة جديدة لمها الصغير، ودي طبعا مش الواقعة الأولى عندنا. قبل كده الفنانة غادة والي سرقت لوحات من فنان تشكيلي روسي ونسبتها لنفسها وعملتها جدارية في قلب محطات المترو، لكن بعد ما اكتشف الفنان الروسي الموضوع رفع عليها قضية واللوحة اتشالت من المترو واتحكم عليها ب6 اشهر سجن و 10,000 جنيه غرامة، ولكن فيما بعد عملت استئناف واكتفوا بال 10,000 جنيه غرامة فأصبحت إدانة. فالمهم يعني مها الصغير إلى الآن ما فيش أي رد منها، منتظرين بقى مها الصغير ترد علينا وتقول لنا هي عملت كده ليه وسرقت اللوحات ليه وكانت عاوزة توصل للناس إيه.